Hello, everyone. In this lesson, we will explore the meaning of كلما and its various uses. كلما is used to express whenever or every time. كلما can be used in sentences to express a condition, to emphasize repetition, or to express a habit. Example of a conditional sentence. كلما ذهبت إلى السوق اشتريت فواكه. Whenever I go to the market, I buy fruits. Every time the action, going to the market, happens, the result, buying fruits, also occurs. كلما can also be used to emphasize a repetition. كلما قرأت كتابا زادت معرفتي. Every time I read a book, my knowledge increases. This highlights that with each instance of reading a book, knowledge grows. Now let's explore this sentence when كلما comes to express a habit. كلما استيقظت مبكرا كان اليوم أفضل. Every time I wake up early, the day is better. This shows that waking up early is a habit that improves the outcome of the day. كلما غربت الشمس اشتقت إلى وطني. كلما غربت الشمس اشتقت إلى وطني. كلما قرأت كتابا جديدا تعلمت شيئا مفيدا. كلما قرأت كتابا جديدا تعلمت شيئا مفيدا. كلما أكلت طعاما صحيا تحسنت صحتي. كلما أكلت طعاما صحيا تحسنت صحتي. كلما نظرت إلى القمر. كلما نظرت إلى القمر تذكرت طفولتي. كلما نظرت إلى القمر تذكرت طفولتي. كلما تقدم الليل. كلما تقدم الليل شعرت بالاسترخاء. كلما تقدم الليل شعرت بالاسترخاء. كلما رأيت الجبال. كلما رأيت الجبال تذكرت عظمة الخالق. كلما رأيت الجبال تذكرت عظمة الخالق. كلما شربت كوبا من الماء. كلما شربت كوبا من الماء شعرت بالنشاط. كلما شربت كوبا من الماء شعرت بالنشاط. كلما استمعت إلى صوت المطر. كلما استمعت إلى صوت المطر شعرت بالسكينة. كلما استمعت إلى صوت المطر شعرت بالسكينة. كلما كتبت في دفتري. كلما كتبت في دفتري تدفقت أفكاري. كلما كتبت في دفتري تدفقت أفكاري.